علوش، على فكرة الطاقية مو لابقة على جزم مشقشق، شيليها. انت لازم تغيري لون شعرك عشقان مثلا. لا لا، عبني فاتح أحلى. اصلا انت ليش كاشفه على راسك؟ عفوا يا جماعة، ممكن كل واحد ياخد أنفه المحشور بكادري ويرجعه لمحله؟ Absolutely crazy. مرحبا. جرت العادة بمجتمعاتنا إنه نمون على بعضنا البعض باسم القرابة والصحبة، باسم الحارة والجيرة، باسم النصيحة والخبرة، باسم الغيرة والسمعة، باسم الوطن والأمة. وشوي شوي ويوم ورا يوم، يوم ورا يوم حبيبي مجاني نوم حبيبي قلبي. ويوم ورا يوم صارت هالعادة جزء لا يتجزأ من عاداتنا وحياتنا وتقاليدنا، لدرجة إنه الناس صاروا يحسوا إنه من حقهم لا بل من واجبهم إنه مو بس يقولوا رأيهم ويمشوا، لا وإنه يفرضوه عليك كمان. ويا ويلك ويا سواد ليلك إذا ما بتسمع وبترد لنصايحهم أو بتفكر تعمل يلي براسها. معلوم، الناس للناس يا بنتي. نحن مجتمعات محافظه وعندها عادات وقيم. إيه الله يخلينا ياكم عمو. مثلا بتكوني صبية عندك طموحاتك واحلامك، في مخطط براسك عرفانه وين ماشيه فيه، بتصفك جارة خالتك على الدرج وبتسالك بلا احلم وبلا دستور متجوزه؟ بتقولي لا لا. بتشهق اديك الشقه وبتسالي ليش شو ناقصك؟ جمال وكمال ما شاء الله، يا الف واحد بيتمناكي والله. بتقومي بتقطعي لها ندبه واستعطافها وبتقولي لها عم بدرس، بتشدك من ايدك نح انفها وبتقلك ايه بتكملي عند العريس بلا ما القطار بكره يفوتك، لساتك صبيه وصغيره والطلبه عليكي، بكره بتلحقي العلم وبيصعب طلباتك وما بيعود بيعجبك حدا ولا بتعودي بتعجبي حدا. ايه نعم، هيك من الباب للطاقه بتقرر حياتك ومصيرك على درج بيت خالتك وبتنهي كلامها. سمعتي شو عم قلك؟ بدنا نفرح فيكي، انا رح ابعث لك عريس. بتكون قاعد على الفيسبوك او على الانستغرام عم تشارك لحظاتك السعيده وتنزل لك عده صور ولقطات. فجأة بينطلك واحد وبيقول لك شو يا ناقص تحط حلقة بإذنك وترسم موشب على كتفك، أو تكون جايتك لحظات من الروحانية والسكينة وعم تنزلي دعاء لربك ليفرج كربك. بينطلك الثاني عكسه للأولاني لساتكم بتآمنوا بهالخزعبلات؟ خلي الدعاء ينفعكم. مثلا بتكون صافي بسيارتك المبنشرة على طرف الطريق وعم تشاور لهالناس بركي يجي حدا يساعدك، بيجي ابن الحلال بيساعدك وبيفتح معك الحديث. شو اخي بلا صغرى؟ ابو ليس والله. الله يخلي لك ليس يا رب وتفرح فيه. عندك غيره الله يسلم؟ لا والله اكتفينا حاليا. لا ما بصير هالحكي خيو. لازم تجيبوا ولد تاني بتسلوا مع بعض احسن ما تسلوا فيكم. اسمع مني، الله كريم، يعني بهيك زمن وغلا لازم يحسب حسابه الواحد. يا اخي الله كريم ما اختلفنا. بس معلومك الولد بتجي رزقته معه. اسمع مني وجيب له اخوات والله بتلاقيهم كبرت اخيو. محسوبك عنده 5 اولاد بالصلاه على النبي. ما شاء الله. وشلون عم تلحق لهم؟ خليه الله يا معلم. عم بشتغل على التاكسي 15 ساعة مثل البغل لطعمية والله وكيلة. بيطلعوا هن نايمين وبرجعوا هن نايمين. الله يعطيك العافية. هاي الكريكو اخي سلمهم. على راسي معلم، على راسي والله. لا تنسى اخي بليس، بدنا ولد تاني ها. يلا سلام عليكم. وأنوف شي بتعرفه وشي ما بتعرفه، بتنبق قدامك وبتتدخل بحياتك وبتلبكك وين ما كنت وشو ما كنت، خاصة لما بتكون بدافع المحبة والطيبة. لا يا عمتي أعوذ بالله، حدا طالع له الطب بيروح بيسجل عمارة، لك حدا بيترك الدكتوراه وبيروح على الرسم، لك شو كمبيوتر جدي الله يرضى عليك، من بكرة بتنزل لعند أبوك على المحل، الحمد لله عنا كار وما لنا لازمنا هالقصص. حاشك بشجرة. الله يسامحك يا جارتنا، شلون بتخلي هيك ابنك يتجوز من غير طايفة؟ ما بتعرفي أهل أول شو بيقولوا؟ قال يلي ما بياخد من ملته بيموت بعيلته. اسمع مني ولا تخلي بنتك تسافر لحالها، البنت ضلع قاصر وولاد الحرام كتار سلامة فهمك. لا مو على كيفك تكتب اللي بدك اياه على الفيسبوك، الناس عم تتصل فينا وتقول شوفوا اخوكم شو صار له، بدك تفضحنا انت؟ بدعوى انك ابن العيلة او البلد او الحارة او القومية او الدين، ولازم يقيموك وينصحوك مشان تضل على الصراط المستقيم، وليحسسوك انك مو لحالك وانك مرتبط بمنظومة مجتمعية كاملة متكاملة، بيضلوا جنبك بيساعدوك بدلوك. لكن اذا احتجتن شي يوم وعن حق وحقيقة وطلبت مساعدة انه مثلا حدا يدينك
وإذا قررت تتجاهل تدخلات الآخرين وحشريتهم بحياتك وتعيشها مثل ما بدك. لك شفت بسام على الصور اللي عم ينزلها؟ ساعة عم يرقص، ساعة حاطط ايده على كتف بنت. يا رجل كان دايما عينه بالارض من الخجل. شو صار له اتباع السويد؟ عم شوف شي بيحط العقل بالكف. عرفت ليش قررت رغم كل الصعوبات ضل هون وما هاجر؟ لك اللي بيقرقك اكثر انه مو سائل ولا عامل قيمه لحدا. ايه نعم، الله وكيلك. هديك المرة قلت له احكي معه على امل يعني بعثت له رسالة على الفيس وبين عندي انه شافها بس تعدمه اذا رد. نحن ما لازم نضل ساكتين، هذا كان رفيقنا يا زلمه، لك مو طينته هالشغلات. يعني شو مفكر؟ معي رقم ابوه، شو رايك ندق له؟ اوعك، ابوه اصلا مو انظم منه، ليك هو عنده صفحة على الفيس وعم يطجره لايكات ليل نهار، يعني معه هو مو شايف ابنه فكرك؟ شو عم تحكي انت؟ معناها صار لازم ندور على حدا يمون عتي. ورغم كل مساوئ التدخل بس الحق يقال انه نحن احيانا نفتح هذا الباب وبتحسنا كانه واقفين بنص الشارع وعم نعزم الناس تتدخل بحياتنا. امانه تفضلوا بالله تفضلوا يا جماعه، شويه تدخل بحياتنا. بعالم السوشيال ميديا فتحنا ابواب بيوتنا وحياتنا، وكثير منا صاروا يشاركوا كل شيء، يعني ما عاد في خصوصيه، حاملين كاميراتهم عم يصوروا شيء بطعمه وشيء بلا طعمه. انه ايه طبعا هذا حقنا وحريتنا، بس اختلاف الظروف بين العالم ممكن تخليها تقارن. مع انه منعيد ومنكرر انه كلام الناس لا بيقدم ولا يأخر، بس فعليا هو شغلنا الشاغل. عيوني لما المجتمع بده يقرر شو اشتغل وشو ادرس ومين حب ومين اتجوز وشو اكل وشو اشرب، ولما رجال الدين بدهم يقرروا كيف اتنفس وكيف اعيش وكيف اتعبد واتقرب من ربي، ولما السياسيين بيقرروا كيف كون وطني ولمين انتمي وشلون اعبر عن وطنيتي، ساعتها بدي اسالك ليش الله خلق لنا هالعقل اذا كان دوره بس يفكر ويتدخل بالاخرين؟ شو لازمته بين كتافنا لكان؟ إني أرى رؤوسا قد أينعت. لا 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 لا، مو هيك قصدي كمان. عيش بمساحتك وخلي الناس تعيش بمساحتها، عيش حريتك وخلي الناس تعيش حريتها. بشوفكن أنا علا ملص، باي.